يا حاج، خير يا حاجه، في ايه؟ يا سلمى، انا مش فاهم سلمى، هي سلمى دي هتكمل معانا حياتنا يا حاجه؟ هو مش مسلسل المفروض يخلص وكده يعني؟ انا مش فاهم، ده مش الشتاء اللي فات شغال ده، انا مش فاهم ايه الهم اللي احنا فيه ده الحلقه الكام دلوقتي يا حاج؟ 76؟ اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. يا حاج انا كل ما اشوف حلقه الاقيها بتعيط، الاقيها نفس المنظر ده انا بشوفه انا مش فاهم، ما فيش حاجه حلوه عدت عليها ما فيش عيد اضحى عدى عليها في حياتها مثلا ابتسمت بالغلط بتاع ده؟ ايه النكد اللي احنا فيه دي يا جدعان؟ ده جايه نكد بس، اللي هو نكد نكد نكد، انا مش فاهم دي ايه، انا زهقت يعني. انا مش، وبعدين انت بتاخدي الحاجات على قلبك يا حاج. على فكره سلمى دي ممثله، دي فركش بالليل وهتروح تهزر مع اصحابها وبتاع، النكد دي بيطلع عليا انا في الاخر، عشان بس تبقى عارفه يعني. انا مش فاهم ايه الهم ده، هنخلص منه امتى الله اعلم. انا مش فاهم طبعا، لو قلت لك عايز عشاء دلوقتي ابقى ما عنديش دم فعلا، ابقى ما عنديش دم، لا باينه باينه طبعا، لا حقك طبعا يا حاج، حق. ايه هو؟ ايه يا جدعان، هو مش دي جلال يا حاجه؟ انا الراجل ده مات من شهرين ولا حاجه، ايام ما كنت بتفرج معاك، انا حاضر ال 40 بتاعه، انا فاكره كويس يعني. الراجل ده رجع تاني ازاي رجع تاني في المسلسل؟ ما هو ده اللي بيطول المسلسلات يا جدعان، الناس اللي بتموت بترجع تاني وبتاع، احنا كده ممكن نعمل 2000 حلقه. انا مش فاهم دي، وكله نكد وكله انا اللي بيطلع عليا في الاخر. لا لا لا، اتفرج يا حاجه، لا لا شوفي سلمى طبعا، لا شوفي سلمى، انا هتعشى كاكا، انا هتعشى كاكا حاجه، شكرا شكرا يا حاجه.